صباح الخير عليكم، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله راكم كاع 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 بخير، ان شاء الله ما ناقصكم حتى خير يا رب. نبداو اليوم النهار تاعنا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم ثلاث مرات، ونتوكل على الله ان شاء الله. voilà، نتوكل على الله. اليوم ان شاء الله جبت لكم une recette راح نديرها اليوم لولادي. هي c'est une recette turque، سموها كومبيس. Voilà، la pomme de terre، نسحقوا la pomme de terre. عندي شوية تاع les escalopes، عندي شوية تاع les escalopes، pomme de terre، نديرو la sauce béchamel. دوكا رايحة نحط la pomme de terre تاعي في تغلي، نحطوها تغلي وراح نديرها في la cocotte باش نواسي شوية le temps، parce que j'ai pas le temps وراني retard déjà، parce que كنت مشغولة شويه. Voilà، نديروها، نحطها في la cocotte 5 minutes، نغلق عليها ونولي لكم. Voilà، كيما تشوفوا راني حطيتها في la cocotte، غسلتها très très bien، غسلتها très très bien وحطيتها، حطيت لها شوية تاع الملح داخل الماء، نغلق عليها و on va préparer la sauce béchamel. Voilà، on va faire، نديرو الحليب، on va faire le lait. كل واحد كيفاش يدير la sauce béchamel تاعو. انا ندير 1 لتر او لترو، انا ندير 1 لتر. Voilà، كما قلت لكم كل واحد كيفاش يدير la sauce béchamel تاعو. كاين اللي يدير الزبدة d'abord ومن بعد قاعد يدير la farine au fur et à mesure ومن بعد يدير الحليب، كل واحد كيفاش يدير. انا ندير الحليب plus facile، ندير الحليب لتر تاع الحليب، ندير جوز الطيب، نرابي شوية جوز الطيب فيها، الطيب la sauce béchamel لازمه تعطي ذوق هايل. Voilà، شوية برك ماشي بزاف، noix de muscade. Voilà، نديرو، شوفوا جابوا لي جامبو تاع الجزائر، جابوا لي جامبو تاع الجزائر، ها مرق الدجاج يحصر عليه. Voilà، درت له un cube. نزيد ندير شوية تاع فلفل كحل، فلفل كحل هذا تاعهم قطع. ندير الزبدة، ندير شوية تاع الزبدة. Voilà، un petit morceau تاع الزبدة. Voilà، نزيد شوية تاع، ولا ما نديرلهاش، non ما نديرلهاش، كنت راح ندير لها الثوم المرحي، non، شوية تاع الملح. Voilà، نزيد ندير لها تاني ال fromage، ندير لها تاني ال fromage. هاد ال fromage تاني جابوه لي من الجزائر، كتر خيرها اللي جابته لي. Voilà، نحركو شوية هكذا، نجيبو la farine تاعنا، البطاطا تاعنا اي طيبة، مازال ماهيش تصفر la cocotte على كل حال، mais راهي طيب. الفرماج تاعنا راهو بدا يذوب. نجيبو la farine. اليوم نروحو la Turquie. نحطو غير بشوية. On va mettre, pour le moment, on va mettre 2 cuillères à soupe. ما نديروهاش عاقده بزاف بزاف بزاف. راني زدت لها quand même une cuillère. راني زدت une cuillère, je l'ai pas filmé. En attendant la sauce béchamel تاعنا طيب، حنا نروح ندير واحد les épices للصدر تاع الدجاج تاعنا. Voilà، ها شوفوا كيفاش جات، c'est bon. نطفيو عليها، هاي مليحة. Voilà، دوك نزيد نحط عليها شوية تاع ال gruyère. Voilà، قلت لكم نزيد نحطوا لها شوية تاع ال gruyère، نحطوا له شوية تاع ال gruyère باش تجي la sauce béchamel تجي بنينه من ديك الشي الرفيع كما يقولوا المغاربة، من ديك الشي الرفيع. Voilà، طفينا عليها. قلت لكم دوكا ندورو التتبيله تاع الصدر تاع الدجاج. انا des fois يروحوا لي الكلام parce que ما نوجدش. انا راني معكم spontanée، مانيش نوجد لهاد اليوتيوب ولا نقول لازم نكون هكذا وهكذا وهكذا، فهمتوا؟ اني spontanée معكم، اللي نعجبو نعجبو، اللي ما نعجبوش يسمح لي. هذا ما كان. Voilà، كيما قلت لكم ديروا لها شوية تاع الزيت، هاد التتبيله هادي ديروا لها شوية تاع الزيت زيتون. Voilà، نواسي عليها زوج، سكرفت عليها جوج سنينات تاع الثوم. Voilà، زوج normalement c'est suffisant، c'est suffisant. Voilà، ندير شوية تاع الثوم المرحي، ندير شوية تاع الفلفل الكحل، شوية تاع فلفل احمر، وشوية تاع le cube. Voilà، نزيد لها شوية تاع الملح، le cube مالح شوية parce que كاين le fromage، كاين la sauce béchamel فيها الملح، فيها، c'est pour ça ما نكثروش بزاف. Voilà، on va essayer ندخلو هادو كامل. هادي normalement التتبيله هادي normalement تقعد au moins une nuitée، au moins تقعد la nuit في الفريجيدير، ولا par exemple تحبي ديريها صباح، تحبي ديريها par exemple à midi و توجديها الصباح وديري تروحي ديري شغالاتك باش تجي بنينه. Mais comme انا j'ai pas le temps، voilà، je vais la faire ونطيبها directement، malgré البنه تكون ناقصه شوية على الوحدة كي تكون يدخل لها هاد les épices كاع. Voilà، دوكا نحطوا، انا حطينا الطاوه تاعنا تسخن، نديرو الزبده، un morceau de beurre. Voilà، voilà، سخنت الزبدة تاعنا، نحطو الدجاج تاعنا. نقليوه شوية في الزبدة. Voilà. صدقوني يجي très très bon. C'est à essayer cette recette. Hein. Voilà, ال poulet تاعنا c'est bon راهو طاب. لازم يتحمر شوية هكذا، ما لازمش تخليوه اكثر. Voilà ياسر ال poulet تاعنا نطفيو عليه. Voilà شوفوا كيفاش يتحمر. Voilà نديرو لها شوية تاع الملح هكذا، شوية تاع الملح وشوية تاع الفلفل الكحل، parce que القشرة هذه après تجي مقرمشه وتتكل. Voilà ومن بعد واش نديرو لها؟ نحلوها على زوج، نحلوها على زوج. Voilà نقطعوها هكذا لداخل، نقطعوها. اللي يحب يقطعها بالموس هكذا، ولا اللي يحب ب la fourchette ولا. Voilà les deux côtés. Voilà دوكا نديرو لها تاني، ندير لها تاني شوية تاع الزيت زيتون، شوية هكذا، ندير لها شوية تاع الملح un petit peu، وشوية تاع le poivre. Voilà دوكا نجيبو لها la sauce béchamel. Voilà هنا نديرو la sauce béchamel تاعنا، نديرو لها la sauce béchamel. نلقى ال papier هذا نمولو شوية منه هكذا، نزيدو نلموه هكذا باش ما تجيش البطاطا تاعنا مفروعه هكذا. هكذا نستخدمو ال papier تاعنا، زيدي تحطي عليه هذاك الدجاج، زيدي حطي عليه الدجاج هذاك تاعنا اللي درناه. صدقوني elle est très très bonne la recette, c'est à essayer. Après نزيدو نحطو عليها ال gruyère. Voilà هايليك. دوكا نزيدو نكملو اللي بقاو ونولي. Voilà انا كملنا les combis تاعنا، نحطوهم دوكا في ال four ونشوفوهم في طبق التقديم ان شاء الله. Voilà حباباتي، انا وصلنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله تعجبكم هاد la recette. Voilà c'est à essayer, elle est très très bonne. Voilà اليوم راني جبت la fourchette، قلت ندوقها قدامهم. Voilà rien à dire، بالصحة والراحة. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وما تنسوناش ديروا لنا les commentaires، نشوفوا اللي عجبتو، اللي ما عجبتوش، اللي a essayé، اللي مازال ما سياهاش. D'accord هيا، وخليونا ديرونا les partages، واللي ماشي abonné تابونا. Voilà ماشي يلحقوا كل جديد ان شاء الله. تكيو على la cloche هذيك تخرج لكم tout، تكيو عليها باش الحاجة اللي نديرها تلحق لكم notification. هيا وتهلاو في رواحتكم والسلام عليكم.